اهلا وسهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير وفي احسن صحه واحسن حال. الخلايا اللي بتكون موجوده في الدماغ هي الخلايا اللي التكوين بتاعها بيكون معقد جدا، وبتكون من اطول الاعمار في كل الخلايا، يعني هي بتعيش اكتر من اي خليه تانية، وفي نفس الوقت بيكون احتياجها للغذاء من اكبر الاحتياجات. بتحتاج كتير جدا من الدم والاكسجين علشان تبدا تشتغل وتبدا تقوم بكل الوظائف الحيويه، حتى ان 20% من الدم اللي بيضخه القلب بيروح للدماغ. وعلشان الدماغ دايما محتاج لحاجات علشان تنشطه وتزود من الاداء وتحسن من القدره بتاعته، النهارده هكلمكم عن مكملات ممتازه جدا هتساعدك في تنشيط الذاكره، وكمان هتساعدك على زياده التركيز وقوه التركيز. ده غير انك لو استمريت عليهم هتتخلص من مشاكل ضعف الذاكره وسرعه النسيان، لان الحاجات دي بتعمل كمنشط طبيعي ممتاز جدا للمخ. خليكم معايا لانها هتكون حلقه مهمه جدا. أول حاجة مهمة جدا جدا وهي مادة الكركمين اللي بتكون موجودة بشكل كبير في الكركم، وده بسبب تأثيراته القوية كمضاد للالتهابات بجانب قدرته القوية كمضاد للأكسدة. بالتالي بيساعد على تحسين وظائف الدماغ وكمان حماية الدماغ، ده غير الوقاية من الأمراض اللي ممكن تصيب الدماغ ومن أشهرهم الزهايمر. كمان تحسين مستويات هرمونات الدماغ، وده بيزود نمو خلايا عصبية جديدة. دراسة اتعملت على مجموعتين من الأشخاص، مجموعة منهم بتستخدم الكركم كل يوم، والمجموعة التانية مش بتستخدمه لكن بتستخدم أدوية مختلفة. وجدوا ان الناس اللي مواظبة عليه عندهم اقل معدل من الإصابة بمشاكل الدماغ، ده غير ان الحالة المزاجية بتاعتهم بقت افضل. طيب هنستخدمه ازاي؟ اول حاجة ان احنا ممكن نستخدم الكركم مع زيت جوز الهند او زيت الزيتون، لان الزيت مع الكركم لما بيدخلوا الجسم بيسهلوا امتصاص مادة الكركمين اللي موجودة فيه. كمان ممكن انك تتناوله مع الفلفل الاسود، لان مادة الببرين اللي موجودة في الفلفل الاسود بتسهل امتصاص الكركمين. او ممكن نستخدمه مع اللبن، والطريقة دي بتعرف باسم الحليب الذهبي، وده من اقوى الحاجات اللي بتساعد على تنشيط الدماغ وقوة الدماغ وتنشيط الذاكرة وتحسن الاداء العقلي بشكل كبير. هتحتاج 120 ملي من اللبن، سواء اللبن العادي او لبن جوز الهند. هنحط عليهم ملعقة كبيرة من الكركم، ونص ملعقة من الزنجبيل المطحون، نص ملعقة من القرفة، رشة من الفلفل الاسود. المكونات دي كلها هنخلطها كويس مع بعض ونسيبها تغلي على نار هاديه لمده 10 دقائق. تاني ماده مهمه جدا جدا لصحه الدماغ هكلمكم عنها وهي الجينكو بيلوبا. الجينكو بيلوبا هي واحده من اقدم الاشجار الطبيه الموجوده في العالم، وده بسبب حاجتين موجودين فيها. اول حاجه مركبات الفلافونويدز، المركبات دي ليها خصائص قويه جدا كمضادات للاكسده. تاني حاجه التربينويدات، ودي عملها ممتاز انها بتحسن الدوره الدمويه عن طريق توسيع الاوعيه الدمويه، وعلشان كده لما اخد الماده دي بتدعم لي بشكل كبير جدا وظائف الدماغ. ده غير انها بتساعدك على تحسين القدرات المعرفيه الخاصه بيك، زي مثلا التركيز وزي الذاكره. بتلاقي ان انت بدات تركز، بدات تفتكر الحاجات اللي كنت بتنساها. الجينكو بيلوبا موجوده في شكل كبسولات او اقراص بنفس الاسم، وهتلاقوه في مصر بالشكل ده، وبره مصر هتلاقوه في الشكل ده. مادة مهمة جدا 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 لصحة الدماغ وهي الجينسينج. عايزاكم تركزوا معايا ان الجينسينج فيه منه انواع، في النوع العادي اللي هتلاقيه متوفر في الصيدليات وهقوله لكم دلوقتي، وفي النوع الاحمر او اللي هو الجينسينج الكوري. ايه الفرق بين الاحمر وبين العادي؟ ان المواد الفعالة اللي موجودة في الجينسينج الاحمر تركيزها اعلى من العادي. الجينسينج اول حاجة بيساعدك على تحسين التفكير بشكل كبير، ده غير ان هو بيزود القدرة بتاعتك على التركيز، وكمان بيساعد على ازالة الإجهاد والتعب المزمن. يعني لو كنت بتمر بحالة من الإعياء، لما تكون بتستخدم الجينسينج بتلاقي ان انت اصبحت اكتر نشاط، قادر تعمل كل الحاجات اليومية بشكل افضل كتير. احدث الدراسات اللي اتعملت وهسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف اكدت ان اضافة اوراق الجينسينج لاوراق الجينكو بيلوبا اللي اتكلمنا عنها قبل كده زود التركيز بتاع الناس بشكل كبير جدا. ده كمان عزز الذاكرة وقوتها عند الناس في مراحل عمرية مختلفة من 38 ل 66 سنة. قبل ما اكلمكم عن الكبسولات اللي موجودة فيها الجينسينج، خليني اقول لكم تحذيرات مهمة جدا. اولا ما ينفعش مع الاشخاص اللي بتعاني من نزيف دم، كمان ما ينفعش اذا كنت حامل او مرضع، او لو كنت مريض سكر وبتاخد انسولين، او
او لو كنت مستمر على ادويه لتنظيم ضربات القلب. اول حاجه الجينسينج كبسول بنفس الاسم، او الجينكو بلس، او الجينكو فيت. طيب يبقى انت هتستخدم حاجه واحده بس من الحاجات دي. طيب لو عايز تستخدم الجينسينج الاحمر بس هو اغلى شويه، هتلاقيه في الشكل ده، وهو باودر كده من شركه امتنان، وهو ممتاز جدا جدا وفعلا بيدي فوائد عاليه. وده بقى بودره، يعني مش هيتاخد في شكل كبسولات، لا هتعمله عادي كانك بتعمل مشروب سخن. هتغلي ميه وتحط ربع او نص معلقه صغيره منه، وتضيف الميه المغليه عليه وتغطيه لمده 5 دقائق، وبعدين هتشربه. من الحاجات اللي مهمه جدا جدا وهو الاوميجا 3. الاوميجا 3 ممتاز في تحسين الذاكره ورفع القدرات الادراكيه. هو متوفر في معظم الاسماك، وعلى راسهم سمك السردين وكمان سمك السلمون، وممكن برضو نستخدمه في شكل مكمل غذائي. لكن في حاجات مهمه عايزه اقولك عليها، انك ما ينفعش انك تفضي الكبسوله او تقسمها. الكبسوله بتتاخد مره واحده بس. كمان علشان نزود امتصاص الاوميجا 3 في الجسم، فيفضل ان انت تاخده مع وجبه تكون دهنيه. بكده اتكلمنا عن المكملات الغذائيه المهمه جدا اللي هنبدا نستخدمها علشان ننشط الذاكره ونرفع التركيز لاضعاف. دلوقتي هكلمكم عن نباتات. النباتات دي في منها بيستخدم كمشروبات، وفي حاجات ليها استخدامات تاني. الحاجات دي برضو بتعزز من الذاكره بشكل كبير جدا. اول حاجه هكلمكم عنها وهو الشاي الاخضر والماتشا. الشاي الاخضر والماتشا هما الاثنين من نفس النبات، لكن الماتشا بتعتبر اكتر تركيز من الشاي الاخضر. من اقوى المشروبات الغنيه جدا بمضادات الاكسده. مضادات الاكسده بتحمي الجسم من الجذور الحره، وفي نفس الوقت بتساعدك على زياده التركيز والذاكره. ده غير كمان تحسين الحاله المزاجيه وتقليل التوتر. والاقصى فايده يفضل ان انت تشرب من كوب ل2 كل يوم. الحاجه الثانيه اللي انا هكلمكم عنها وهو اكليل الجبل او الروزماري. زيت الروزماري قبل ما يكون ليه خصائص مختلفه، فهو من اقدم الخصائص بتاعته وهو تحسين الذاكره. بيساعد على زياده تنبيه الدماغ وزياده التركيز بتاعتك. ده غير ان هو كمان بيحمي من الاصابه بمرض الزهايمر. طيب الزيت ده انا هستخدمه ازاي؟ اهم حاجه ان انت تشتريه من مصدر موثوق. انا عايزه يكون الزيت اصلي 100%. هنجيب منديل يكون منديل مطبخ لان هو بيكون قوي شويه، او هتجيب قطعه من القماش، وبعدين هتحط عليها بضع قطرات من الزيت ده، وبعدين هتبدا تستنشقه. كمان عايزاك تبدا تستخدم السوائل الغنيه بفيتامين سي لانها بتكون محفزه جدا للمخ، ومن اشهرهم سواء الليمون او البرتقال. من الحاجات الممتازه جدا اللي المفروض تشربها كل يوم على الريق وهو المراميه. اوراق الاعشاب دي بتحتوي على مركب اسمه السوجون. المركب ده بيحفز افراز النواقل العصبيه وكمان السيروتونين، وبالتالي بتساعد على زياده التركيز واليقظه والقدرات العقليه وعمليه التفكير. ده غير انها بتقوي الذاكره وبتعزز من عمل الحواس. يا اما هتعملها عادي بطريقه عمل الشاي، يا اما تاني حاجه ان انت هتاخد 1 جرام منها يوميا من البودره بتاعتها، هتاخدها عن طريق الفم كل يوم. من الحاجات برضو اللي بتفرق بشكل كبير مع انها بسيطه جدا وهو القرفه مع العسل. ريحه القرفه بتساعد على تقويه الذاكره وكمان الوظائف الادراكيه. ده غير ان العسل بيلعب دور مهم جدا في تعزيز الذاكره، بس لو انت اخدته قبل النوم. وعلشان كده هناخد ملعقه صغيره من العسل وعليها رشه من القرفه، وهناخدها كل يوم قبل النوم على طول. اتمنى اكون قدرت افيدكم في حلقه النهارده وقدرت اقدم لكم معلومات مفيده. لو عجبتكم الحلقه ما تنسوش لايك الفيديو، سبسكرايب في القناه، واهم حاجه شاركوا الفيديو مع غيركم علشان اكبر عدد منه يستفاد. واشوفكم على كل خير الحلقه الجايه ان شاء الله. باي باي.